الحمد لله الذي زين سماء المعالي بلوامع نجومها وأنوار بدرها، وأنبت في رياض السعد يانع زهرها، وألهم ذوي الهمم أن يبذلوا في الكرائم غوالي مهرها. أحمده على سحائب جوده التي ارتوى الخلق من نهرها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ملك السماوات والأرض ومدبر أمرها. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة يعم الكون طيب نشرها. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله، فما فاز إلا من علا ذرى المعالي وارتقى بالديانة والعبادة والتقى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، السعي إلى المعالي سمة كل مثابر نهاض شمير بعيد المنزعة، له همة تناطح النجوم وغاية تشامخ الغيوم، يركب المراقي الصعاب ويناضل لبلوغ الفضائل والمكارم والآراب. لا تثنيه الصوارف عن مرامه ولا تمنعه العوائق عن غايته. لا يبلغ العلياء غير متيم ببلوغها، يعصي لها ويطيع. وإدراك المعاني مطلب شاق، لا ينال بالدعة والتمني، ولا يكتسب بالكسل والخمول، ولا يتحصل بالعجز والانقطاع والإحجام. ومن رام العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحال. وقد قالت العرب: المرء بكده والفرس بشده والسيف بحده.
ومن سعى إلى المجد بهمة شماء وصريمة محكمة أدرك ما حازه الكمل من ذوي النباهة والنزاهة. إذا كان سعي المرء سلم قصده فإن بلوغ القصد لا يتعذر. والحثيث النفاذ لا يتزعزع عما يرتئيه ولا يستنزل عما ينتويه ولا يتراخى عن هدف بعد إرادته وتمنيه. والمعالي والأماني لا تتحقق إلا بالمضي والتصميم والمصابرة. وكم راغب في علم وما درس، وكم طامح في زرع وما غرس، وكم عازم على تقديس أصل وما حبس. وعلة ذلك التثاقل والتلكؤ والتقاعس وضعف الهمم وضعف الإصرار والإرادة، وذلك ديدن كل مفرط بطيء النهضة واهن العزيمة حبيس التردد. أيها المسلمون، وتتفاوت المراتب والمنازل بتفاوت الهمم والغايات، فهمة رفيعة لا تلحق جيادها ولا تقتفى آثارها، وهمة وضيعة تسامر الأماني وتنادم التواني. والرجال قوالب الأحوال، إذا صبروا صبرت وإذا كبرت، وقيمة كل امرئ ما يطلبه. وذو المراتب العلية والمنازل السنية لم ينالوا من عقدت عليه نياتهم ويستوفوا من فدت إليه غاياتهم إلا بعد أن احتسوا مرارة المعاناة وتحملوا المكاره واستطاعوا الصعاب وركبوا الشدائد، فظفروا بعد نافي وسموا بعد عسر، ودون نيل المعالي هون الليالي. فهل يستوي من وصل بهمته الفراقد وذو الهمم الهوامد والنفوس الخوامد والقلوب الجوامد والعقول الشوارد؟ وهل يستوي من تنقل في المراتب تنقل البدر في صعوده وارتقى ذروة العلياء ارتقاء الكوكب في منازل صعوده، ومن أضاع زمانه في لهوه وسهوه وخموله ورقوده؟ فلا تحسبوا أن المعاني رخيصة ولا أن إدراك العلا هين سهل، فقل لمرجي معاني الأمور بغير اجتهاد رجوت محالا. وأعلى الهمم همة قصية المرمى جليلة المسعى غايتها رضوان الله والجنة، فمن عظمت همته جد، ومن تذكر لقاء ربه استعد، ومن ضعفت همته ترك العمل واشتغل بالجدل وهجر السنن وقدم الدنيا على الآخرة. ولا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. قال جل وعز: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أي سارعوا مسارعة السابقين لأقرانهم في المضمار إلى أسباب المغفرة ودخول الجنة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. رواه مسلم. قال النووي رحمه الله تعالى: والمراد بالقوة هنا عزيمة النفس والقريحة في أمور الآخرة. وعن الحسين بن علي رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب معالي الأمور وأشرافها ويكره سفسافها. أخرجه الطبراني. والعلم رأس المعالي وأشرف الفضائل، ومن عظمت همته أنف من الجهل وأقبل على العلم. وعلم الشريعة هو المنية والغنية، من درسه لم تدرس مفاخره ولم تنفد ذخائره،
قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: من تعلم القرآن عظمت قيمته، ومن تكلم في الفقه نما قدره، ومن كتب الحديث قويت حجته، ومن نظر في اللغة رق طبعه، ومن نظر في الحساب جزل رأيه، ومن لم يصن نفسه لم ينفعه علمه. وكتب بديع الزمان لابن أخته يحثه على العلم ويهدده إن رغب عنه، يقول: أنت ولدي ما دمت والعلم شانك، والمدرسة مكانك، والقلم أليفك، والدفتر حليفك، فإن قصرت ولا إخالك فغيري خالك. وفي عصر الإبداع والاختراع الذي جازت به دوله مناكب الجوزاء، نحث كل يلمعي ذكي من ذوي النبوغ والتميز والإبداع والموهبة في البلاد الإسلامية على حفظ العلوم التي لا يستغنى عنها في قوام نظام العالم ومعايش الناس ورقي الدول وتطورها، كعلوم النبات والصناعات والطب والهندسة والكيمياء والفيزياء والرياضيات والحساب والفلك وعلوم الأرض وأنظمة الأمن والطيران والصناعات الحربية والتكنولوجيا والتقنية والرقمنة والإدارة الإلكترونية التي أصبحت حتماً يفرضه المحيط التنافسي الدولي وتوجبه رعاية الضرورات وتسهيل المعاملات وتذليل الصعوبات على سائر العباد، وغير ذلك من العلوم التي لو خلا بلد عمن يقوم بها حرج أهله وضاعت مصالحه وتعطلت منافعه وتأخر نموه ورقيه. فكل بلاد جادها العلم أمرعت طباها وصارت تنبت العز والعشب. ونشيد بطليعة العلماء والباحثين والمخترعين السعوديين الذين كان لآبائهم وأسلافهم في المجد سجل سجين، وها هم يصلون بلادهم مجدا بمجد وعزا بعز، وقد سموا للعلا وبلغوا ذروته ووصلوا قمته ونافسوا ذوي النبوغ من سائر البلدان والأوطان. ولسان حالهم ما قال الأول: إني إذا خفي الرجال وجدتني كالشمس لا تخفى بكل مكان. وإلى مزيد من تعزيز الثقة في نفوس ناشئتنا وتمنية مهاراتهم ورعاية مواهبهم وتحفيزهم حتى يكونوا الرأس المقدم والصدر المعظم، وكيف لا يتحقق ذلك وبلادهم معدن الذكاء والفطنة وينبوع الفهم والحكمة ومهد الرسالة وأقدس البلاد ولبها وأجلها، فلا يعدل شرفها شرف وإن عظم، ولا يوازي مجدها مجد وإن قدم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله آوى من إلى لطفه أوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داوى بإنعامه من يئس من أسقامه الدواء، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله من اتبعه كان على الهدى ومن عصاه تردى في غوة الهوى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وأطيعوه وراقبوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، وأسوأ الناس من سقطت همته وضعفت إرادته وفتر عزمه وكل حده، يمد إلى الأمور يدا جذماء وينظر إليها بعين عمشاء ويخالط الخملة والسفلة والسقاط المشائين ويرضى بالدون ولا يقنع بالدون إلا من كان دونا. فيا عبد الله، يا عبد الله، لا ترضى بالذل والدون، لا ترضى بالذل والدون، ولا تغضي الجفون على الهون،
ولا تركن عند الأذى والقذى إلى السكون، وحلق نحو العلا واصحبه، وادرس العلم وقيد، واصلح في ميدان العز وغرد، ولا تكسلنك المكاسل، ولا تيأسن ولا تقنطن، فهذه تباشير الصباح فاستبق، وهذه تعاشيب الربيع فاستبق، وهذه الغبوقة دونك فاغتبق، وابسط إلى معاهد الشرف كفا وذراعا، ومد إلى ذرى الفضائل باعا، وزن مكاييل المكارم صاعا وصاعا، وبالهمة العلياء ترقى إلى العلا، ومن كان أرقى همة كان أظهرا، ولم يتأخر من أراد تقدما، ولم يتقدم من أراد تأخرا. وصلوا وسلموا على أحمد كاد شفيع الورى ضرا، ومن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. للخلق أرسل رحمة ورحيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا محمد، بشير الرحمة والثواب ونذير السطوة والعقاب، الشافع المشفع يوم الحساب. اللهم صل عليه وعلى جميع الآل والأصحاب، وارض عنا معهم يا كريم يا وفاء. اللهم وأنزل على من سب عرض نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أصناف النكال والوبال والبلاء والوباء والعذاب يا رب العالمين. اللهم اجعله ممن يطعم هما، اللهم اجعله ممن يطعم هما ويموت غما، اللهم واحبسه في جسده، واجعل نار العذاب تغلي في كبده، واجعلها عبرة للمعتبرين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كيد الكائدين ومكر الماكرين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وانصرنا على من عادانا. اللهم اجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا مرفوعا يا كريم يا عظيم يا رحيم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.